اذكر أصناف حيوانات ليس لها أسنان. يلا أستاذ إياد. سلحفاة. خلينا نشوف. السلحفاة. نعم، السلحفاة السلاحف. احتمال الثاني ليس لها أسنان. وش تقولين ست سحر؟ اذكري لي صف من أصناف الحيوانات التي ليس لها أسنان. هاي الأسنان يعني الحيوانات ما تاكل بأسنانها، فما تاكل الطبخ مالك. يلا ست سحر. ها يلا وقت خطأ. إذن تقدر تقرر أنه نجي وياك نسألكم لو نحوله على الإمارة. شو تقول؟ سؤال. يلا. أستاذ رعد. يلا. تعرفوهن مو؟ لا والله. يلا. ما عرفت السلاحف. وست نورة اذكري لي صنف من أصناف حيوانات ليس لها أسنان. دجاج. الدجاج صح. الدجاج اللي يجي ضمن الطيور ما عندهم أسنان، عندهم منقار. وأخ فؤاد. السحلية. السحلية الحرباء. السحلية صح. نعم برافو. طيور، سلاحف، سحالي. باقي 3 احتمالات. جيد ان شاء الله. استاذ رعد. ان شاء الله. اذكر لي صف من اصناف الحيوانات التي ليس لها اسنان. ضفادع. قلنا يعني لو ما قلنا الضفادع صح. برافو. واخ اياد مره اخرى. يلا ذكر لي حيوان من الحيوانات. الحوت. نعم الحوت. الحوت. نعم برافو. نعم الحيتان الكبيرة. باقي احتمال واحد وتاخذون الجولة وما عندكم خطأ. يلا ست نورة. وقت ما عندي ترى. ما أعرف. ما تعرفين؟ بعد فكري. إذا خطأ بسبب الوقت. وأستاذ فؤاد مرة أخرى. سمكة. السمك صح. برافو. الأسماك النهرية. 78 100 نقطة لأنه طلعتوها كل الإجابات. مبروك. إذن وبدت إذن المنافسة. أعزائي المشاهدين، إذن دعونا نذهب إلى فاصل ونواصل مع الجولة الثالثة والسؤال الثالث المضروبة نقاطه ب2. فانتظرونا.